عسلامة عسلامة، مرحبا بكم كشخيل الكل في تونس وخارج تونس، عشاق الكرة. نعاودوا نرجعوا فيديو جديدة، والترجي الرياضي تونس اليوم هزيمة أخرى أمام نادي الرياضي الصفاقسي، هزيمة 1-0 اللي هي ثاني هزيمة بعد هزيمة الأولمبي الباجي. donc خسرنا 3 نقاط واليوم خسرنا 3 نقاط، أنا نقولوا خسارة 6 نقاط، وتعادل مع اتحاد الرياضي المنستيري خسارة 2 نقاط أخرين. bon احنا ماناش باش نربحوا ماتشوات الكل، لكن اضعف الايمان نجيبوا تعادل. جاتنا الفرصة باش نجيبوا تعادل، جاتنا الفرصة باش نربحوا ونسجلوا ضربه جزاء، وفي الاخر الكره تابو جرين. ابسط الحاجات ممكن نجيبوا تعادل ولا ربح، donc ما صارش هذا. قعدنا 11 نقطة، فارق 4 نقاط المتصدر نجم الرياضي الساحلي. bon نحبوا نزوا بطولة، مش هكا باش نزوا بطولة، نحبوا باش نلعبوا ماتشوات وفي رابطة الأبطال وباش نتقدموا وباش نعطيو كل ما عنا وباش نفوزوا بالألقاب، ماهوش هكا راهو يجي. قلت انا كان ما تلعبش au moins اربح، وكان باش تلعب خاطر تنجم تلعب تقدم كرة باهية كرة مزيانة وتجيب فرص وفي الاخر ما تنتصرش. حتى كان ما ننتصروش، حتى كان ما نلعبوش لازمنا ننتصروا. اليوم قدمنا ممكن نجموا نقولوا اعطينا ما عنا، جبنا فرص، وكيما كان يخرج ب score اليوم نادي صفاقسي جاب برشا فرص وكان يخرج ب score 3-4 اقل حاجة. احنا الفرص اللي جبناهم ما جبنا، ما حاطينش كورة في الشبكة، لا اكثر لا اقل، لومو كان رواحنا. donc ما غير ما نحكيو على l'entraîneur ونحكيو على درشنيه، ما نبقاوش نعاود نرجع، déjà حكيت فيه برشا مرات. قدوم المدرب نبيل معلول حكيت فيه، وانا كنت انا كمحب ضد قدوم نبيل معلول، لكن سيحصل ما في الصدور، ما نجموش نوخروا، ما نجموش نبدلوا المدرب، ما نجموا نعملوا حتى شيء. عندنا رصيد بشري محدود، برشا غيابات، برشا اصابات، فما 5-6 جوارات ركائز في الترجي ما نجموش يعوضوا. فما بالريمه ما يجم يلعب، فما ميموني يجم يلعب، فما برشا جوارات تنجم تلعب، normalement ياخذوا فرصتها. ما نعرفش وقتاش باش ياخذوا فرصتهم، وقتاش باش يلعبوا، مازلنا ما نعرفوش. donc normalement الترجي الرياضي التونسي تو تعاول على الولاد الجمعية والشبان هذوما. خسارة كانت منتظرة الخسارة راهو، كنت ننتظرها حتى كان اليوم ما خسرناش، ماتش جاي باش نخسروا، فما خسارة في الثنية. ماناش باش نقولوا ماتشوات كلش نربحوهم، لكن أضعف الإيمان كما قلت نجيبوا نقطة، ما جبناش نقطة. نادي الرياضي الصفاقسي جاب فرص ماركة، حتى كما سجلش but ومسبوق ب coup franc ماهوش coup franc في المافيولا، حتى احنا بيلانتي قالوا ماهوش بيلانتي، فيه وعليه يجم يتعطى يجم يتعطاش، لكن ملومو كان رواحنا، ضيعنا ضربة جزاء، ضيعنا فرص. ماناش نحكيو على الخطة، الخطة ممكن كان غلط من الأول، دخل يلعب ب3 في المحور، وأكبر غلط عملها غلاطي اليعقوبي، مش حاب يتصلح، مش باش يتصلح، هذاك هو اليعقوبي راهو، من غير ما نقعدوا نلوموا عليه، نلوموا على الإدارة ديما أنا نلوم على الإدارة راهو، ما نلومش joueur، لوم عليه مش ما نلومش عليه، لكن نلوم على الإدارة. فماش علاش برشا جوارات كيما اليعقوبي، سامحني فيك خويا، لعبت في الترجي عطيت كل ما عندك، ما نعرفش انا مشي اعتزل ولا برا مشي يلعب في équipe اخرى ولا ما، كل احتراماتي برشا جوارات راهو ما ينجموش يقدموا الاضافة، هما جوارات باهيين وجوارات كبار ولعبوا في l'équipe nationale، لعبوا في الترجي ولعبوا في فرق اخرى، لكن يا خويا عمرك 35 ولا قداش تعمل في الاخطاء هذوك، مش حاب تصلح، ما فهمتش وقتاش بتصلح، à part اخطاء هذوك ما تعرفش تخرج كورة غالطه، ما تعرفش توزع، ما تعرفش تعمل contrôle، ما تعرف حتى شيء. ما فهمتش انا شنو جوارات، برشا جوارات في الترجي لا علاقة بالترجي، ما فهمتش مازالوا يعملوا في الترجي. par contre فما جوارات سميتهم ميموني بالريمه، برشا جوارات ما ياخذوش فرصتهم ومش قاعدين يلعبوا، ما فهمتش وقتاش ياخذوا فرصتهم. محمد علي بن حموده يضيع بيلانتي، وكل ماتش يقعد يضيع يجيب 500 ألف فرصة يضيعهم الكل. برشا جوارات الحقيقة ما يستحقوش يلعبوا في الترجي. حراسة المرمى يعطيه الصحة بن شريفية، رغم الانتقادات برشا ينتقدوا فيه، هذاك هو راهو بن شريفية، وقت يكون بن شريفية يكون بن شريفية، وقت على غالب يخطأ في ماتشوات. كنا اليوم ناكلوا score كيف كيف، برشا جوارات الله غالب، هذيك هي الإدارة، ديما اللوم على الإدارة واللوم على الجمهور زاد، الجمهور جزء من الجمعية راهو، ديما كي تحطوا حاجة وتقعدوا تقاديوا وتكرطوا وتعاود نحبوا فلان نحبوا فلان، جبنا لكم فلان وما عمل حتى شيء فلان. عندنا كاس تونس الله اعلم شنو باش نعملوا في كاس تونس في النهائي، عندنا match contre الاهلي الله اعلم شنو باش نعملوا، ماتش صعيب برشا على الشيء اللي قادر راه فيه، ممكن نجموا نخسروا ذهاب واياب لا قدر الله، ولا نخرجوا بفضيحه. الحقيقة ترجي ماهيش ماشية في صحيح، ماتشوات قاعدين نربحوا باقل مجهود، ربحنا شبيبة القبائل في الجزائر، ربحنا بلوزداد في الجزائر كيف كيف، لكن في ال championnat ما فهمتش، اصابات، ارهاق بدني، برشا حاجات. صحيح الجامعة مش قاعدة تعطي في حق الترجي، لكن نحن نلوموا كان رواحنا. تو ممكن نسيروا match par match، فما برشا ماتشوات ضيعناهم هكاك وضيعنا بوانات. كان باش نهزوا بطوله مش باش نقعدوا هالشيء هذا، لازمنا ابسط الحاجات، لازمنا نماركيو ونربحوا ماتشونا. انا قلت راهو 3 اشهر، ال4 اشهر الاخرانيين من غير ما نقعدوا باش نقدموا الاضافة وباش نلعبوا بالقدا. لا، ما نحب حشيش باش نلعب انا باهي، انا حاجتي باش ننتصر هكا ولا اكثر لا اقل. donc ماتشوات اللي جاو اصعب من اللي فاتوا. الماتش الجاي دربي كيف كيف، نادي الافريقي مش باش يسيب لك الماتش، يعني بلغه اخرى مش باش يسيب لك الماتش، يعني ما يعني من حقه باش ينتصر. كيف كيف الاهلي من حقه باش ينتصر. اي équipe راه يجي باش تلعب لك، باش تكبش لك، سواء تلعب في رادس، خارج رادس، دربي مش دربي، اي équipe تلعب، حتى ما تلعبش على النقاط، ما تلعبش على الواحد، تلعب على سمعتها، على مريوله. احنا زاده كيف كيف ما لازمناش نفرطوا في النقاط. مانيش باش نقعد نحكي برشا، خاطر باش نقعد الكلام نعاود فيه، قلت من عمناول، من قبل ما يجي معلول، من قبل ما يجوا الانتدابات جدد، ومن قبل حتى ما قلت راهو نحبوا نعملوا équipe، لازمنا نبنيو من الاول جديد. مانيش باش نهدموا، لكن نبنيو بنيه صحيحه. البنية ذي كل بنيه خايخه راهو. صحيح قاعدين نوصلوا demi-finale وربع نهائي و finale رابطه الابطال، mais الشيء مش بالخبره، بالحظ، بالبرشا حاجات. donc باش نقعدوا هكا مش نعملوا شيء. ان شاء الله ربي يقدر الخير، وان شاء الله الجاي خير. ديما ترجي مزهيتنا وديما نقعدوا ورا جمعيتنا نشجعوا، وان شاء الله جاي خير. voilà، خليو اراكم انتم، اعطيو اراكم، شوفوني، خاطر انا ما نعرفش باش نقعد نعاود في الكلام زايد. قلت الكلام وعاودته ألف مرة، حكيت على الجمهور، على الإدارة، على الجوارات، على ال staff، حكيت على كل شيء. انتم خليو كومنتاراتكم والحديث بقية، وملتقانا في المباراة الجاية، وصباح على خير الناس الكل.